نحن اليوم من أحد أشهر الأودية اليمنية وفي الجزيرة العربية، اليوم من وادي الدور. هنا في وادي الدور تدرك أن اليمن ليست مجرد أرض وتاريخ، بل لوحة طبيعية خلابة، هدية من الله لكل من أراد أن يتأمل عظمة الخالق وجمال الحياة. هذه الأرض التي باركها الله بالجمال يطل علينا وادي الدور في مديرية العدين، محافظة إب، كجوهرة خضراء تتلألأ بين الجبال والسهول. واد لا يشبه أي مكان آخر، إنه واد يذكرك بأن اليمن جنة الله في أرضه. بسم الله الرحمن الرحيم. بدأنا الآن مدخل وادي الدور، من هنا تبدأ الرحلة ومن هنا يبدأ المسار. في شيء ملاحظ في هذا المكان، درجة الحرارة مرتفعة. ليش؟ لأن احنا في مكان منخفض جدا وعلى مشارف الحديدة، يعني على وادي زبيد والحديدة، فالمكان هذا معروف أن درجة الحرارة مرتفعة نوعا ما. وبسم الله بدأنا وادي الدور من هذا المكان الجميل، وهنا البداية. نبدأ جولتنا بالتعرف على طبيعة وادي الدور الخلابة. تشتهر المنطقة بخصوبة أرضها، ويعتبر الموطن الأصلي لزراعة البن الذي يتميز بجودته العالية. وادي الدور يقع في جنوب مديرية العدين ويبعد عن محافظة إب حوالي 25 كيلومتر. وادي الدور ليس مجرد مكان للزيارة، بل تجربة تعيشها بكل تفاصيلها، من جمال المناظر إلى صفاء الهواء إلى دفء اللقاء مع أهله الطيبين. ويعتبر وادي الدور من المحميات الطبيعية التي تتميز بتنوعها البيئي والنباتي والحيواني أيضا بشكل كبير. وادي الدرر هو الاسم الآخر لوادي الدور، وادي يكتسي ثوبا أخضرا لا يزول، فمهما اختلفت الفصول يبقى دائم الخضرة، وكأن الطبيعة قد اختارت أن تجعله ربيعا لا ينتهي. حين تصل إليه تستقبلك أشجار باسقة ومزارع غناء ومياه صافية تجري بين الصخور، كل ذلك في لوحة طبيعية تنسيك تعب السفر وتملأ روحك بالطمأنينة. وما يميز وادي الدور أن الطريق إليه سهلا ومستوي، مما يجعله وجهة مثالية لكل من يرغب بالهدوء بعيدا عن صخب المدن. ومن أهم الطيور التي تشتهر بها هذه المنطقة ولا توجد إلا في هذا المكان هو الهدهد والسنونو. هذه الطيور موجودة في وادي الدور فقط، وأيضا موجودة طيور كثير جدا، من ضمنها العقاب والصقر والعصافير، وأنتم الآن تسمعوا الزغزغة. وهنا حيث تلتقي الجبال بالوادي والسماء بالأرض، يكتشف الزائر أن الطبيعة قادرة على أن تمنح الإنسان سعادة لا يجدها في أي مكان آخر. فحين تطأه قدماك تشعر أن الطبيعة هنا قد قررت أن تمنحك أجمل ما تملك. الأشجار الكثيفة تعانق بعضها البعض، تغطي الوادي بظل وارف كأنها أم حنون تحتضن أبنائها. حاليا وصلنا إلى غابة من الجمال. المكان هذا يزرع فيه كل شيء، زي ما شايفين أمامي من هنا البن وخلفنا الموز، وهذه شجرة المانجو. كلنا عارفين إن أصل البن يمني، ولكن في هذا المكان تم زراعة أول حبة بن بالعالم، من هنا من العدين، وفي التحديد وادي الدور. وللعلم شجرة البن تحب النمو تحت ظل جزئي، لذلك غالبا تزرع مع أشجار أخرى كبيرة توفر لها حماية من الشمس المباشرة والرياح، وهذا ما يتوفر في وادي الدور. هنا أرض البن، هنا أرض الجمال، هنا وادي الدور. شجرة مشهورة هنا في وادي الدور وادي عنه الجوافة. ما شاء الله تبارك الله. طبعا هذه عادي صغيرة، الحبة ترجع كبيرة جدا. ومن الأشجار المتوفرة هنا هذا أو ما يسمى التمر الهندي، ونحن نسميها الحمر. طبعا هذه الشجرة شجرة التمر الهندي، وهي واحدة من أكبر الأشجار في هذه المنطقة، وأيضا عمرها كبير جدا. عمر هذه الشجرة حوالي 400 عام. وما يزيد الوادي جمالا هو بساطة الناس من حوله. أهله طيبون كالمكان، يرحبون بالضيف ويعكسون بطيبتهم نقاء هذه الأرض.
الأطفال يجدون في رحابه مساحة للعب والمرح بين الخضرة والمياه، والكبار ينعمون بجلسات هادئة تحت ظل الأشجار، بينما النسيم العليل يلف المكان بلمسة سحرية لا توصف. وفي وادي الدور تذكرنا الشاعر الكبير القاضي علي العنسي عندما قال شعره المشهور الذي تغنى به كثير من الفنانين: ومغرد بوادي الدور فوق الأغصان، ومهيج صبابتي بترجيع الألحان. أصوات الطيور تأتيك من كل جانب عذبة وصافية، وكأنها أوركسترا طبيعية لا يعرف لحنها إلا من جاء يبحث عن السلام الداخلي. شوف ما شاء الله، شوف ما شاء الله يا مروان، الموز، البن، الجوافة، كل حاجة. لا وإيش حاجة حصلت وحاجة ما حصلتش أنت من قبل. يا ساتر ما شاء الله تبارك الله. قطيفة والله، ورد قطيفة حتى الملمس. هذه بمناسبة وصولك إلى 100,000 متابع. تسلم. والله يا شباب إنه يتعب بالتصوير، بالرحلات، بكل حاجة، وأنتم ما تخسروا. تابعوا، شاركوا، استمتعوا. بمناسبة وصولي 100,000 على اليوتيوب أحب أهدي المتابعين هدية قيمة، هذه الوردة الجميلة والغريبة بمناسبة وصولنا 100,000. شكرا لكم وشكرا لدعمكم المستمر. يا سلام يا سلام، جنة الله في أرضه. يا إخوان والله العظيم إننا مستمتع في هذا المكان استمتاع غير طبيعي. ليش؟ لأنه نحن في وادي الدور. وادي الدور الحلو فيه إنه قريب من مدينة إب، 25 كيلو من مدينة إب. طبعا زي ما شايفين هنا في وادي الدور يزرعوا كل شيء ما شاء الله. كثير مرات زرنا وادي الدور، ولكن أول مرة نتوغل إلى الوديان وهذه الجنان الجميلة جدا. صراحة اليوم كانت رحلة من أجمل الرحلات في وادي الدور. يا هيثم، المكان هذا مناسب لمن؟ فعلا مكان جميل جدا ومناسب للعوائل. هدوء، برود، ما حيأذيك، ما حد يأذيك، طمأنينة. من الصبح لمغرب، لا مغرب تحت الشجر تقعد يصم لك حاجة. الجهال يلعبوا بأمان الله، ما بش حاجة ذي تخوف إنه من درب ومنها. صحيح، المكان هنا جميل جدا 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 صراحة. مهيأ. المياه التي تغذي وادي الدور تأتي من 5 مناطق متفرقة: جبال مشورة، ومن جنوب حبيش، ومن شمال جبال العنسيين، ومن شمال مذيخرة، ومن جنوب بني مليك في العدين، لتصب جميعها في وادي الدور، ومن ثم تتجه غربا لتلتقي بوادي زبيد بجبل رأس، لتصب جميعها في البحر الأحمر. المياه موسمية عكس وادي عنها، الماء ساري طول السنة، وفي زيارتنا لم تكن المياه متوفرة في السائلة. هذا إيش اسم المنطقة هذه؟ هذا وادي حرد. وادي حرد. شوفوا يا أخوان، هو هنا وادي حرد بنهاية وادي الدور، صح ولا لا؟ حاليا وصلنا إلى نهاية وادي الدور، ويحدنا من اليمين جبال حبيش، هذا الجبل الظاهر أمامكم، ويحدنا من الشمال جبال حرد، هذه تتبع العدين وهذه تتبع حبيش. حاليا نحن في نهاية وادي الدور، في النهاية في المنعطف الأخير، وشوفوا جمال القرى والأرياف في هذا المكان، أقسم بالله إنه روعة. وبعد أن عشنا لحظات لا تنسى في أحضان وادي الدور، حيث الخضرة الدائمة والهدوء البديع، واصلنا رحلتنا لننتقل إلى بني عبد السلام في حزم العدين. الطريق كان رحلة جمال بحد ذاته، إذ مررنا عبر واد فات يسمى وادي المسرب، واد يجري بين الجبال بخضرة غامرة ومياه عذبة تزيد الطريق بهاء وروعة. المسرب لم يكن مجرد معبر، بل محطة أخرى تسرق الأنظار وتملأ القلب بالسكينة، كأنك تنتقل من لوحة فنية إلى لوحة أجمل منها. ومع كل ميل نقطع الطريق نزداد شوقا للوصول إلى بني عبد السلام، حيث ينتظرنا جمال آخر وقصص جديدة ستبقى محفورة في ذاكرة هذه الرحلة.
يا مرحبا. يا سلام. يا سهلا. ما شاء الله ما شاء الله. الأجمل من وادي عنا مدري وادي الدور المجلس هذا. ما شاء الله. نعم هذا منزل ماجد اسكندر واخوانه. ما شاء الله. والله ما قصرت. إلى هنا وصلنا إلى نهاية حلقة اليوم. شكرا لكم للمشاهدة وأشوفكم على خير في حلقات قادمة. وأنا مروان، سلام. وسؤال حلقة اليوم: ما اسم هذا الطائر الظاهر أمامكم في الشاشة؟ جاوبوا، حطوا إجابتكم في التعليقات.